अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अबू बकर ऑनलाइन कुरान एकेडमी के चैनल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह 6 पारे मुकम्मल हो चुके। पारा नंबर 7 चल रहा है। आज हम पढ़ेंगे पारा नंबर 7 का सबक नंबर 8। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मन युसरफ अन्हु यौमइज़िन फ़क़द रहिम वज़ालिकल फ़ौज़ुल मुबीन। वइन यमसस्कल्लाहु बिदुर्रिन फला काशिफ लहु इल्ला हु वइन यमसस्क बिखैरिन फहुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर वहुवल क़ाहिरु फ़ौक़ इबादिही वहुवल हकीमुल खबीर। कुल अय्यु शैइन अकबरु शहादा क़ुलिल्लाहु शहीदुम बैनी व बैनकुम वऊहिय इलैय हाज़ल क़ुरआनु लिउन्ज़िरकुम बिही वमन बलग अइन्नकुम लतशहदून अन्न मअल्लाहि आलिहतन उखरा कुल ला अशहद कुल इन्नमा हुवा इलाहु वाहिदु व इन्ननी बरीउम मिम्मा तुश्रिकून। الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياتي إنه لا يفلح الظالمون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين انظر كيف
انظر كيف ضربوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين صدق الله العظيم.